يا جماعة أنا ماني مصدق إني بالحديقة تبعت بحيرة الداوز لا تنسوا تعملوا لنا لايك وسبسكرايب ويلا نبلش بالرحلة تبعتنا. سمعت إنه في مكان كتير حلو اسمه فليتشر وايلد لايف جاردن، فرحت بدي أكتشفه، وأنا داخل على البحيرة استقبلني هذا المنظر. وبعد ما كملت تفاجأت بأغرب شجرة شفتها بحياتي. مرحبا يا جماعة، أظن هلأ وصلنا لوحدة من العجائب الحقيقية. يعني أنا لما سميت أشجار هاي الحديقة أشجار بلاد العجائب أنا ما كنت عم ببالغ، وهي الشجرة تعتبر عجيبة ومميزة وغريبة مو بس بالنسبة إلي، حتى القائمين على هذا المتنزه الكبير محوطين هاي الشجرة بسور لحتى تضل هاي الشجرة عايشة أكبر وقت ممكن من غير ما حدا يأذيها أو من غير ما حدا يسبب لها أي ضرر. بعدها كملت لحتى وصلت على البحيرة الخلفية لهي الحديقة، وشفت عندها بطة كنت أشوفها بقصص الأطفال وأنا صغير. كملت مشي، بس هالمرة شفت مفاجأة من نوع ثاني. مع انه هي الحية ممكن تكون خطيرة بس الوانها كتير حلوة. بعد ما عديت هي المفاجآت اخيرا وصلت للحديقة وشفت التالي. مين كان بيصدق هذا الطائر الحلو وراي؟ الطيور، الطبيعة الرهيبة، سناجب أشكال وألوان. مهما حكيت ما راح أحسن أوصف، راح أخليكم مع الفيديوهات أحسن شيء. يا جماعة أنا ماني مصدق إني بالحديقة تبعت بحيرة الداوز كأني في الجنة، طيور أشكال. وأنا راجع شفت شجرة لفتت نظري فحبيت أورجيكم إياها. شوفوا البسكليت تبعي على ضخامته طالع قد اللعبة قدامها. بعد شوي شفت شجرة تانية لفتت نظري كلها كأنها تقاطعات هندسية. بعد شوي جيت على مكان مثل مطل إطلالته كتير حلوة. وبعد ما التفت وراي تفاجأت ولقيت حديقة صنوبرية كتير حلوة. هي الحديقة كلها غرايب يا جماعة، وأنا ماشي كمان لقيت شغلة تانية.
هاي الحديقة كتير عجبتني يا جماعة، وسميتها جنة الداوز، والفيديوهات اللي شفناها صورتها بآخر الشتاء، وهلأ رايح أشوف كيف صار شكل هاي الحديقة بالصيف. طير نقار الخشب كان بانتظاري. هذا الطير كنت أشوفه وأنا صغير بأفلام الكرتون، وكنت أتمنى أشوفه بالحقيقة، وبس بهي الحديقة حسنت أشوفه وأكون قريب منه. مهما حكيت ما راح أحسن أوصل، راح أخليكم مع الفيديوهات أحسن شيء. ماني عارفان يا جماعة، هلأ أنا بحديقة الزهور ولا بحديقة الطيور؟ الحديقة رغم أنها صغيرة بس فعلا كتير كتير حلوة. يا جماعة أنا مالي في الأدغال، أنا لسه بحديقة جنة الداوز، لأن مسمية جنة الداوز، بس العشب تقريبا واصل لعند كتفي، شي عجيب. مع انه هي الحديقة صغيرة بس عن جد من الحدايق اللي كتير عجبتني. راح احط اسم الحديقة بالدسكريبشن تحت الفيديو عشان اذا حدا حب يزورها. هذا سنجوب اجى يسلم علي وحاب اعرفكم عليه. هلا هيك بلشت الشمس تغيب يا جماعة، وصلنا لنهاية رحلتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم هي الرحلة، ولا تنسونا من الشيرات واللايكات والسبسكرايبات والكومنتات يا جماعة. احكولي شو اكتر شي عجبكم بهي الرحلة، لانه راح نشوفكم برحلات ومغامرات قريبة. مع السلامة.